سبحان الله، خسر اسمه، خسر مكانه، خسر سمعته، خسر امكانياته. لا ادري يعني ببعض الاوقات حتى العرب تعرف في الامور حتى التجاريه يقول لك المكان اللي جابك الرزق بلاش تبدل فيه، بلاش تغير فيه. العقليه راهي مشتركه من الشمال الى الجنوب، للشرق للغرب. لماذا تغير المكان يا ولدي؟ ميسي والرابع وضربة جزاء، والرابع جاي ميسي سوبر هاتريك. انت ستسدد. لا يا نيمار، ما تحرم. مانشستر سيتي تبقى في الانال، في الذكرى، في التاريخ. نيمار يحب يشوت. شوت يا برازيلي شوت، لا اخفي عليكم. مرة نيمار يمشي. كاباليرو نيمار، لكن لقطة كبيرة برشا بتاع ميسي، بتاع لاعب وإنسان كبير برشا. يمشي نيمار وضيعها. والله عرفته، عمل فيها أبو العريف نيمار صراحة. يعني 6 أهداف في 3 مباريات، واليوم كان ممكن ياكل الرابع. ما أروعك، أعجب وأغرب من الخيال. ما أروعك، أعجب وأغرب من الخيال. ما أروعك، أعجب وأغرب من الخيال. ما أروعك، ملكتي كل سحر